ودايما رحله ال1000 ميل بتبتدي بميل واحد، وزي ما انتم عارفين فانا عايز اغير الاستوديو بتاعي. فكره انك تغير استوديو مش سهله خالص على فكره، انك تغير بقى الحيطه والترابيزه، في حاجات كتير قوي هتتغير يا معلم في الاستوديو، تكلفه كبيره جدا بيني وبينك. كل اصحابي عارفين ان المشكله دي موجوده عندي. يا ابو طارق في صوت مضايقك؟ ايه الصوت الغريب ده؟ ده الكيبورد بس بيشتغل مع وقفل ليه ده. ولو انت ما تعرفش فانا شخص مهووس بالكيبوردات حرفيا، معايا كيبوردات من ريزر، معايا كيبوردات 80% و60%، بس للاسف كلهم تقريبا بلو سويتش، فصوتها مرعب جدا بالنسبه للناس. عشان كده كان مبعوت لي هديه، وكان نفسي ما افتحهاش الا في الاستوديو الجديد. الهديه دي انا مش حاططها في الاستوديو اصلا، حاططها بره، خلينا نشوفها سوا. يلا بينا نعمل انبوكسنج سوا. اوه شكله جامد قوي. سامع الصوت؟ مش سامع ليه؟ لان ده ريد سويتش. شايفين شكل السويتشات يا جماعه؟ جامده قوي الصراحه. عايز الناس تقول لي رايها عن الكيبورد ده في الكومنتات، وشكرا بجد لابو مريم لان هو اللي بعت لي الهديه دي. بعت لي الهديه دي يا جماعه من اكتر من سنه، وانا والله العظيم يعني كنت شايلها للاستوديو الجديد، بس مش مشكله، خطوه ال1000 ميل بتبتدي بميل. في نهايه الفيديو حابب اقول لاي شركه مستعده تعمل لي الاستوديو بتاعي، الاستوديو بتاعي موجود خلاص، انا جبت الكيبورد يا جماعه، فانا جاهز مستنيكم.